Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. المهم من بعد ما شرحنا لي رومان ديالنا وعرفنا الاحداث ديالهم علاش كيدوروا ودرنا بيان سور لو ريزومي ديال شابيتر باغ شابيتر. دابا غادي ندوز باش نشرح لكم الدروس ديال اللغه الفرنسيه اللي عندنا في سيزيام اني. اول حاجه هي لي روجيستر دو لانغ. هاد لي روجيستر دو لانغ راني ديجا شرحاهم، ماشي شرحاهم يعني قلتهم في لي فيديو ديال لي رومان، ولكن دابا غادي نديطاييهم. اول حاجه خاصنا نعرفوا شنو هو ان registre de langue. Un registre de langue ou bien un niveau de langue est un mode d'expression adapté à une situation d'énonciation. يعني هو واحد طريقه ديال التعبير اللي كنقولوها في كل سيتوياسيون على حسب فين حنا كنكونوا ومع من كنكونوا. هنا كي كتشوفوا درت لكم ان طابلو فيه 4 types de registres de langue. انا كونتر الناس اللي تيقولوا كاينين 3 types de registres de langue. لا، راه كاينين 4 types de registres de langue. كاين لو registre argotique وهو لو registre vulgaire، يعني بالعاميه اللي كنقولوا حنايا بلغتنا الدارجه هي تطيح الهضره وتخسر الهضره. هاد لو registre تيكون يعني هو لو روجيستر اللي نيفو ديالو هابط، هي ديك الهضره اللي يعني طايحه كاع. عندنا لو روجيستر فاميلي، وهاد لو روجيستر فاميلي هو اللي كيكون انتر امي، يعني ما بين الاصدقاء. بيان سور حنا كاملين ملي تنكونوا مع صحابنا تنهضروا بعفويه، كنقدروا نقولوا تعبيرات بيناتنا، كنضحكوا بهم وعادي. عندنا هاد لو روجيستر كورون كيكون افيك لا فامي. هاد لو روجيستر كورون علاش كيكون افيك لا فامي؟ خلاف مع صحابنا نقدو نقولوا اللي بغينا ونهضروا كيما بغينا، ولكن مع لا فامي مع العائله كيكون الاحترام، يعني تنوزنوا شنو تنقولوا، ما نقدوش نطلقوا اي حاجه. هنا كنكونوا كنهضروا باحترام، يعني تنعرفوا راسنا اش كنقولوا، الكلمات اللي تنخرجوا. هاد لو ريجستر كورا هو اللي بيه تنهضروا مع العائله، اللي تنهضروا به في الادارات، تنهضروا به في الزنقه مع الناس. بون، عندنا لو روجيستر سوتونو وهو لو روجيستر التالي، وداير لكم هنا بوغ لي ديسكور اوفيسيال. هاد لو روجيستر هو اللي تيهضروا به الناس اللي كيكونوا في المؤتمرات، الخطابات اللي تيبانوا في التلفازه، هادوك تيكونوا كيهضروا بلو روجيستر سوتونو. سي بون، هادو هما لي روجيستر اللي عندنا واللي ضروري تكونوا ضابطينهم وعارفينهم. بيان سور هاد لو روجيستر ارغوتيك و لو روجيستر سوتونو كاينين في لو ديرنيي جور دان كونداني. فيكتور هوغو كتب لو رومان ديالو بلو روجيستر سوتونو ودخل لو روجيستر ارغوتيك في الهضره ديال السجناء، يعني في الهضره ديال المحابسيه اللي كانوا في الحبس. عندنا بالنسبه لو روجيستر فاميليي هو اللي كان في حمد الصفراوي، و لو ريجستر كورون هو اللي اعتمد عليه جون انوي في لو رومان ديال انتيغون، اولا في لا بيس تياترال ديال انتيغون. الحاجه الثانيه اللي خاصكم تعرفوها هي لا فوكاليزاسيون دو بوين دو فيو. بيان سور انا فاش كنت كنشرح لي رومان راني هدرت على لا فوكاليزاسيون ديال شاك رومان. دابا غادي نشرح لي تيب اللي عندنا فوكاليزاسيون زيرو. هنا lorsque le narrateur sait tout, voit tout et connaît tout, on accède à l'intimité des personnages, on connaît leurs pensées, leurs sentiments et même leurs souvenirs. هنايا في هاد الفوكاليزاسيون زيرو لو ناراتور كيكون كيعرف كل شيء، يعني كيعرف اكثر من لو بيرسوناج، تيكون كيعرف الاحداث، كيعرف حتى لي بونسي الافكار ديال لي بيرسوناج، الاحاسيس ديالهم وتا الذكريات ديالهم. بالنسبه لا فوكاليزاسيون interne, le narrateur est à l'intérieur d'un personnage et perçoit ce que le personnage voit et reçoit. عندنا هنايا في هاد لا فوكاليزاسيون interne le narrateur كيكون داخل الشخصيه، داخل ديال الشخصيه، يعني تيعرف شنو كيشوف ديك لو بيرسوناج وشنو كيحس، صافي يعني ما كيعرفش اكثر من الشخصيه الرئيسيه. فهاد لا فوكاليزاسيون انترن ديما كتكون مع لو ريسي تيكون لو برونون بيرسونيل جو. وكنستعملوا هاد لا فوكاليزاسيون انترن في لي رومان اوتو بيوغرافيك.
عندنا هنايا في la focalisation externe le narrateur voit tout de l'extérieur comme une caméra de surveillance qui n'enregistre que les actions ou comme un témoin étranger à l'action. هنايا لو ناراتور ما كيكون كيشوف الاحداث غير من على برا، بحال شي واحد كيتفرج على شي حاجه غير من الشرجم، يعني تيعاود لك غير شنو كيشوف. سي بون، هادو هما لي فوكاليزاسيون اللي عندنا واللي خاصكم تعرفوا. بون كوراج بور تو الموند، على بروشين فيديو ان شاء الله. باي باي.